السلام عليكم اخوتي وخواتاتي، نهار جديد وفيديو جديد، ونتمنىكم ان شاء الله تكونوا كتشوفوا هذا الفيديو وانتم بالخير والصحة والسلامة، وعواشركم مبروكه مرة ثانية. من حدي انا كنصور وانا كنقول للمشاهدين ديالي عواشركم مبروكه. اليوم جينا عاوتاني نفس السوق ديال سيدي ادريس. يلا دخلنا اليوم نهار الاربعاء. نتمنى ان شاء الله الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، وكنشكركم بزاف المتتبعين اللي تضموا عندي جداد والقدام. شكرا على اللايكات ديالكم، شكرا على المتابعة ديالكم اللي تضم عندي جديد والقدام. كنشكركم بزاف ودفعوا اختكم شوية لقدام، والله يجازيكم بالخير. نتمنى قبلوا عليا على هذا الشيء اللي كندير معكم. غادا نمشي معكم عند دوك اللي كيبيعوا على برا، اللي كيقولوا لهم الشناقه. هنا كيقولوا لهم الشناقه، هادو اللي كيبيعوا على برا. سمحوا راه كاين الريح، والله لا يسمحوا لي على كنعرف ملي كيكون شي فيديو فيه الريح ما بغيتش انا نصور ونحيد الصوت ديال السوق ونعطيكم الصوت ديالي، ما جاتش. خصني تشوفوا داكشي مباشرة وعلى الطبيعة. واللي بغاني ندير معاهم سميتو live في هنايا في هذا السوق هذا، خليوها لي في التعاليق وندير لكم ان شاء الله live، ماشي مشكل في منجي الا حبيتوا ان تحبوا الفيديوهات او تحبوا اللايفات، ومرحبا. والرأي ديالكم يهمني، داكشي اللي كيعجبكم قولوه ليا في التعاليق، الله يجازيكم بالخير. تعاليقكم كلها مقبولة على راسي. وهذا تا هو هذا نفسه بحال هذاك، هادو ثمن واحد كاملين 600. هذا شحال؟ 480. ايوا انتم كتضربوا الضربة ديال الترعيف، ما كتخلي البنادم فين يزيد يتنفس المسكين. والله يكون في العون كاملين، ولكن انتم راكم زدتوا فيه واقيلا واحد شوية. انتم غير سمعتوا الغلا وبقيتوا كتضربوا. نشوفوا هنايا نوض تلقى عندنا شحال هاد المبروكه سي محمد؟ 480 هذا. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. ثمن الاخري بلا ما تجيبوا ليا. اخر ثمن باش تبغي تبيع 450. هذا ما نزيد معاك لا ناقص ولا طالع. ما نزيدو هذاك الشيء باش بعد 450. الله يجيب هذاك الشيء باش بعد، الله يجيب التيسير. الله حاجة مزيانه 450. والخونا شوف انا نديرو مع الناس راه دابا العيد، من حد العيد كيقرب. سول هذوك قولوا باش باعوا هذوك. والله الا 450. شوف راه قال لك بين البايع والشاري يفتح الله، كل واحد كيجيب له ربي رزقه. الشاري كيجيب له ربي رزقه والبائع كيجيب له ربي رزقه. حاجة مزيانه ماشي حاجة. ثم راه هذه راه غير السنة، علاش بنادم كيبقى يتشنق؟ راهي سنة. الناس اللي لا هو صراحة عنده خاص غيورين عندك مزيونين، ولكن الثمن راه شوية هما صحيحين عندك، ما نقولوش العيب. عندك سلعه مزيونه، ولكن يدير الثمن مزيون. الثمن لا، وخاص سلعه مزيونه راه الثمن عندك طالع السي محمد. الطوموبيل تا شحال ثمن شحال دا يخرجوا على العيب. لا والله الا كيعجبوني كتلقاي فيه شي عيب كيقول لك راه فيها العيب. لا كاين انت الناس الداخل كيقول لك فيها العيب. 5000 5500 6000 7000 دابا سير الحواله. لا كانت فيه الحبوبه راه كيقول لك فيه الحبوبه. ولا هي ثورة. شوف هو 280. ها شحال تبارك الله 280. لا لاباس 280. والله يكون مع المسكين. الله يكون مع المسكين. كلشي مساكن كيتشكى، والله الا كلشي كيتشكى. لا اله الا الله. شحال هاد المبروك السي محمد؟ هذوك 290. بحال بثلاثة 290. قد الحاجة اللي ما دازاش ما نبيعها. لا شوف بلا ما دير لك، خاصك تشوف لا كانت عينهم بيضاء، ما هو راه ما كيرمش. يلا سلك، لا بغيتي 200 حنا ندخلوا على مع السيد. يلا ها غتديهم بثلاثة. راه هو باقي عنده جوج، راه فيهم عنده فيهم 250 الحاج باش تبعنا هذا الصغير 250. هو بحالو بحالهم. ما فيش الحال. فين هو اللي فيه الحبوب هذاك اللي ملهيها؟ هذا اللي كنهضر على هذاك راه هو. هذا ما بقاوش فيها، كاينت عليها شحال هذه ولكن صافي ما بقاوش الشفات. ها هو دابا هادو اللي هنايا ما عرفت واش يزيدوا السلعة يجيبوها ولا ما يجيبوهاش. هنايا الناس سالاو البيع، فهمتي؟ فهمتوني وانا نقول فهمتي بحال كنهضر مع شي واحد معايا. المهم هادو اللي هنايا هذاك راه هو واحد الواحد راه ليه. هادو قالك سالاو، واش غيجيبوا السلعة ولا ما يجيبوهاش الله اعلم. السلام عليكم. شحال هاد المبروك؟ شحال هاد المبروك؟ لا غير غنعلموها خليو عنده حيت انا باقا عاوده. صافي يلاه باش نمشيو. شحال هذاك المبروك المعلم؟ شحال؟ ما عندكش خوه؟ ايوا نشوفوا خوه. ها؟ هذاك اخويا 200. هذا شحال؟ 300. قال 200 وندم معاه الحال. والله والو لا والو. هذا 200 وراه بزاف عليه والله الا 200 وبزاف عليه. قلتيه هو اللي يعني يقدر يطيح لك منه. لا والو. هذا الحاج غير حاول ما تقولش 300، غير حاول نقص، خلي بنادم، خلي الدرويش يعيد. ها انتما كتشوف قال قليل قد القطيطه قال 300، عطاه الراجل 250 قال له لا. دابا هنايا حتى المحسنين اللي كيبغيو يديروا الخير شوفوا البشر كلشي دخل وخارج بلاش، كاينش اللي كيشري. دابا حتى المحسنين اللي كيبغيو يديروا الخير مساكن ويبغيو يعيدوا للناس المساكين غلب عليهم الحال، غالب عليهم الحال والله. كيحاوزوا لك 4 5 ويبغيو يخلصوهم، كيشوفوا داك اللي الرزق اللي هما خرجوه ما كافيهمش، داك المبلغ اللي هما باغيين يديروا به ما كافيهمش في 4 الناس ولا في. المهم هما حاطين في بالهم يمكن يعيدوا ل4 الناس ولا 5. الله يعاون كل واحد. شوفوا هذا شحال هذا المبروك؟ هذا ها 860 تبارك الله. كملها المليون 860. انا ما غندخلكمش المشاهدين لهاد الكبار هادو، انا خصني نمشي مع الدرويش. شوف معيزه 180 ما شاء الله مزيونه. هاد المعيزه 180. وهذا 180. ها 380. هذا 380 اللي حدا المعيزه. والله يسر. والله اخوتي شنقول لكم، البشر اللي دخل شي بلاصة كيحط يدو على شي حاولي اللي هو زوين وعنده، هو الناس عندهم الوليدات كيبغيو شي حاولي زعما كاينه مناسب يكفيهم هما وليداتهم، كيلقاو 5000 6000 كيهرب بحالو. كيمشي شي وحيد قد القطيط عاوتاني كيلقاه 300 3000 4000، بزاف عليهم والله، كلشي خارج خاوي. انا نمشي معكم معايا مع الصغار نشوف هاد الصغيور هذا شحال داير. شحال هاد المبروك؟ شحال هاد المبروك السي محمد؟ خليك 390. 370 اخر الثمن. يلا كتخشي 300. هذا راه 300 وقيله وراه زعمنا فيها. لا. وشوفوا المشاهدين، هذا 300. ها واو، راجل كبير وهزو من بلاصتو. 300، شنو هي 300؟ انا واخا كيبغيو الناس يهضروا، مساكن يتشكاو على الغلا وداك الشيء، والله ما كنبغي نصورهم، كيعزوا عليا. يا ربي الا ما كون مع المسكين وهدي البيعة وشريتها وما خليو المسكين يعيد معاهم. دابا حتى البيع وشري ولا كيشوف عليك في السماء، ما بقاش كاع كيعطيك الثمن. شحال هاد المبروك سي محمد؟ 10. شحال هاد المبروك؟ لا، في هذيك الوسيسه هذا. وهذاك اللي في يدك؟ هذا تباع هذا. هو المهم الثمن ديالو. ها هو خوه كاين، ها خوه هذا، ماشي خوه. هذا 440. ناقص وقيل عليه، ياك؟ وهذاك اللي حداك راه هو ب 400، 430. هذا شحال هذا؟ 430. حلو. واش عندك كلشي مسعر نفس التسعيره؟ هذاك اللي في يد الراجل مزيون، شحال كيقول هذاك؟ ها هذا شاد في 400 هذا. ما كاينش غير 400 الفوق. هذا 430. المهم هذا اللي عندك هنا كامل 430، حيت اللي صاوبناها كاملة قلت 430. هذاك 400. هذا ها 190. 390. إيه، راه قال لي واحد فيه ولسيسه وقال هو هذا. قال لي فيه ولسيسه. نشوفوا هنايا. بسم الله، لا تعكزها. شحال مبروك؟ ها 330 ثمن د البيع. ومن عندك؟ 230. ها؟ 230. الله يجيب راس المال. زعما هذا ما طيحش بداك الثمن. ها غالي هذا الشيء. واش حيت حظك حنا كنتريو على شي حاجه، راه شي بركة قليله، علاش كنتريو؟ هذا ماشي مربيه، انت شاري. كنشريو وكنعلفو. وهذا راه باقي صغير، هذا راه باقي ما علف والو هذا. شحال غيعلف؟ هذا راه باقي ما زعما ماشي من دوك الحواله اللي علفوا لك. ايه والله يجيب الرزق. راه غير كيتزاد دابا، خصك توكلو. لا لا والو، والله هذاك الخريف ما يكونش واكل له حتى واحد 1000، واحد 50 درهم، شي 50 درهم ما يكونش واكلها ليه. وقال لك شحال كيقول هذا المبروك؟ عمو تكلم السيده. شحال هذا؟ 480. 480 الثمن الاخر. ها. صافي. باش؟ وراه يدوك 430. انا قلت لك شنو كاين، 460 ديال الحولي. سلك. إلا عجبك الحولي دير 460. سلك وداير تسيسر العداد. الصراحة الثمن ديال اللي عطاك السيد راه عطاك الثمن، والله الا لا عطاك مسكين، عطاه، سلك مع السيد، سلك. سيدك نشوف نخليها انا خطيه، شوف ولا ما بان شي كاينش حاجة. خطيه، ما كاين. لا والو، والله ما حاجة عندكم مزيانه. الخطيه. والله العظيم الا حاجة مخيرة والله ما كاع، عندكم ماشي. الخطيه. شوف هذا المبروك عاوتاني. السلام عليكم، شحال هذا المبروك؟ هذاك 290. 290 ثمن د البيع. يا صوبات. 200 والو. شحال كيبقى كاع في الاخر؟ شحال كيبقى؟ 280. اخر كيبقى 280. الله يجيب التيسير. هو قال لك اخر كيبقى 200، 280. هما مساكن كيدوروا وكيقول له ولدو دخلتي عند هذا، زعما كاين راه صافي، راه حتى هو عنده الغلا، فهمتي؟ الدري صغير كيقول له صافي راك دخلتي عند هذا. دابا حيت شافوا المحلات بداو كيخواو، دابا هذا هو خواته هو، دابا راه يزيدوا في الغلا واقيلا، الله اعلم يا ربي. شحال عامل هذا المبروك؟ ماشي ديالك انت، براسك عاد تشريه. شحال هذا المبروك السي محمد؟ 6000 درهم. شنو هو؟ اثنين ها؟ رباعي. رباعي شارف. انا ما كيعجبنيش الحاولي، خصو يكون تجي الحيمه ديالو فتية. ولا انا المشاهدين ديالي عزك كنمشي لكم غير الصغير باش لا كاين شي واحد باغي يشوف شي حاجة صغيرة يشوفها. السلام عليكم. شحال هذا المبروك؟ 340. وهذاك اللي ملهيه؟ هذا 300. ها الجديان، اللي بغى الجديان نجيب لهم الثمن ديالهم ويقولها لي. انا كنمشي غير للخرفان. هذا 330 مرة قطيعوط. هادو قالك كاملين 330 340. هاد الشيء هذا شحال هذا؟ شحال هذا؟ في ولسيسة معلم. هذاك لا هو الآخر 520 بالولسيسة ديالو. قالوا فيه ولسيسة، أصلا ما ناخذوش بالولسيسة والله يجيب التيسير. حتى 500 راه 500 براسها ولسيسة. شوفوا عندك نكون كنغلط، هو قال 500 انا قلت لكم 500، بلا تقولوا لي اش كنبغي نهضر انا ما كنعرفهمش هما باش كيهضروا. وقال تا هو براسو بغى يقول 5000 قال 500. شحال هاد اللي فيه الكحم الاحمر هذا؟ شرب مية. 260 ثمن د البيع. ها 200 يمشي. ما سلكاتكش 220، ما سلكاتكش والله يجيب لك التيسير. ها هو هادشي اللي غنقولو. اللهم يسر. مسكين هاد العام مسكين غيتضر. ها شوفوا هذا صغيور مرة، ممكن يبان لكم في الكاميرا كبير. هاد الصغيور هذا بشحال الشريف؟ 230. 230. نقول 230. وبشحال كيبقى؟ يلا من عندك الشريف يلا. انا غادا غنسولك، عاد عيجي ليه الشاري الا جا. 220. 220 اخر. ها هو خلاها 220، ولكن راه في الصورة راه لا بان لكم في الصورة راه يبان لكم كبير، هو راه صغيور، راه فوت من البيدونه ديال 5 يطرا واحد شوية. انا نجيبكم المثال.